انتم بيكم حق وهذا الحسين مالتكم صدقي، وتسوون لي حل لهاي البنيه. اريد فد كرامة صارت. باختصار شديد وسريع، انا قريت بس محافظة السماوه تقريبا 6 سنوات متتاليه. سنة من السنين صارت عندنا كرامه، هاي يشهدونها اهل السماوه طبعا الموجودين، هاي موكب الجديدة بالتحديد اللي بشارع الجسر. سنة من السنين يوم 6 محرم، انا اقرا، قبل لا اصعد كان وياي الخطيب الشيخ علي السماوي ابو فطومه، الف تحية حضرتك. الف تحيه. من هذا المكان، واجاني فد واحد هو من غير طائفة طبعا، بل من غير دين، اعتقد كان بوقته صابي، اذكر لك اياها. اجى جايب بنته، البنية شبه ميته، واجى دخل وياي بتحدي، قال انتم واقفين هنا شو تسوون؟ قلت له نلطم على الحسين ونقرا للحسين. هاي بالسماوه؟ بالسماوه. زين. انا بعدنا ما صاعد.